السلام عليكم. اليوم c'est le 30 octobre 2022, c'est un dimanche. Voilà, سقيت الشجر هذو les caroubiers. كاين واحد حبس مزادش، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة عشرة 11 مليح 12 12. هادو l'état تاعهم راه مليح. زيدتهم شوية شوية badigeonnage. هذا il est bien، هذا تاني شوية ما طاحتش النو قاع. Donc هادو découvert يتهم dernièrement صغار على قدمو parce que عندهم هنايا ils sont protégés بهاد، سبحان الله، بهاد les débris هادو تاع les plantes، c'est les feuilles تاع الشجر، قلبولهم شوية l'humidité. كاين هادي كاين الأخرى، la deuxième هادي، voilà même chose. عطيتهم شوية ما راهم قادين normalement. هيا هيا، السلام عليكم. فاطمي الله يبارك فيك.